السلام عليكم ومرحبا بكم معنا في قناتي وقناتكم قناة مغربية في باريس. اليوم غادي نديرو الطورطة ديال الليمون كما هادي. اللي بغى يعرف كيفاش درنا ليها وكيفاش درنا هاد الطورطة يبقى معنا حتى الاخر ويشوف سميتو المقادير ويشوف كل شيء. بسم الله على بركة الله. نبداو على بركة الله. رجعت معاكم باش نديرو هاد لاطارت نتاع لورونج. غادي نبداو ديجا نديرو لاباط ديال لاطارت. لاباط غادي ندير 200 غرام ديال الفرينه، وعندي هنايا كاس نتاع سكر كلاصي، وعندي شويه ديال الماء، وعندي بيضه، وعندي شويه ديال فاني، وعندي 125 غرام ديال الزبده، وغادي نمشي نجيب واحد رشه ديال الملح. رشه ملح. فوالا نديرو هذه لافارين ديالتنا باش نبداو. 250 نديرو السكر، نديرو الزبده على حسب حراره ديال المطبخ. نخلطو هادشي مزيان. نزيدو شويه ديال الفاني حتى هو. بسم الله. نخلطوا الفارين، هذه الفرينه مع الزبده نخلطوها باليد. خير نستعملوا يدينا باش نعرفوا تكستور نتاع لافارين. خلطوها مزيان تتخلط. وهذا الماء بارد من الفريجيدير، تنديرو غير شويه منه تنشوفوا الا ما قداتناش هاد البيضه باش نجمعو، تنزيدو شويه ديال الماء بارد من الفريجيدير. نخلطوها مزيان، تندخلو الزبده مع السكر ومع سميتو نخلطوها. خاصها تكون مخلطه مزيان مزيان مزيان. بحال نبسبسوها هكذايا. نزيدو دروك البيضه. بسم الله. نخلطو هادشي. الا تجمعات هو هذاك، الا ما تجمعاتش نزيدو شويه ديال الماء. يمكن غادي نستغناو على الماء، ما غاديش نديرو على حقاش الفرينه تجمعات لينا ديجا. غادي نديروها نجمعوها ونديروها في البابي ديال الفيلم. نجيب البابي ديال الفيلم ونرجع معاكم. الباط ديالنا هي هادي، ها هي جمعات. غادي نديروها ترتاح، غادي نديروها في بابي فيلم ونخليوها ترتاح برا، ولا نديروها في الفريجيدير اللي بغينا. نخليوها ترتاح واحد شويه وعاد باش نخدموا بها. ها هي
دروك نديروها في الفريجيدير، نخليوها ترتاح واحد شويه، واحد ساعتين، ونرجع معاكم. رجعت معاكم باش نصاوبوا هاد الكريمه ديال الليمون اللي غادي نديرو في لاطارت. اش غادي نديرو فيها؟ خديت 2 ليمونات، ها همايا خديتهم غسلتهم وغادي نحكهم. غادي ناخذ لي زيست ديالهم. الليمونه الاولى وهذه الليمونه الثانيه. ناخذوا غير لي جيست، نكمل ونرجع معكم. ملي حيدت الزيست عصرت الليمون، عصرته غادي نعصرو. هو هادوك 2 ليمونات غادي نعصرهم مزيان. بعد ما عصرت الليمون تنزيدو هكذايا على هاد القشور ديال الليمون. وتنزيد عليهم كاس نتاع سكر حبيبات، وتنزيد معلقه ديال النشا، معلقه كبيره. انا ما عنديش معلقه كبيره، غادي ندير 2 معالق صغار. وحده، 2، ونزيد 4 البيضات، 4 ديال البيضات. بسم الله. الاولى، الثانيه، الثالثه، الرابعه. ونزيد 100 غرام ديال الزبده على حراره المطبخ. توت فاصون الزبده على حراره المطبخ، مكاينش وحده سميتو. ونخلط هادشي مزيان. وندي هادشي فوق النار، ندوزو في البان ماغي. ندير كاسرونه فيها الماء وندير هادو فوق هذاك البان ماغي، خليه يذوب مزيان مزيان مزيان. هانتوما ها هو درتو فوق النار. هانتوما كاين الماء، ودرت الماء لتحت، ها هو، ودرت هادي فوق منه، ودروك نحرك. غادي نستمر هكا تيعقد ليا هادشي ونوريه لكم من بعد. الكريمه ديالتنا ها هي، راه مازال تزيد تعقد. دروك غادي نخليوها تبرد شويه وتعقد ونتلاقاو من بعد.
نديروها على الكونتاكت ديال سميتها. هكذا نديوها دروك للفريجيدير ونجيبو لاباط نصاوبو لاباط. دروك غادي نصاوب لاباط، هي بردات شويه، غادي نصاوبها. نرقق لاباط، خاصني نرققها مزيان. ها هي لاطارت درناها هنايا ديالتنا، ايطاليناها ودرناها هنايا، صوبناها مزيان. هذه اللي شاطت غادي نجمعوها ونديروها في بلاستيك، تنديرو بها اون اوتر طارت، تنديرو بها اون طارت صغيره. هاهي شاط لينا تقريبا باش نديرو اون طارت صغيره. دروك غادي نتقبوها بلا فورشيت هكذا. وغادي نديرو لها كاروط كيما هكا، وغادي نديرو فيها سميتو. انا دايره الحمص، وكل واحد واش تيدير، كاين اللي عنده دوك سميتو، انا درت هذا الحمص هذا. وغادي نديوها للفران دروك نطيبوها من السطيله. غادي نديها للفران ونرجع معاكم. فوالا الطارطه ديالتنا ها هي بردات، طابت، طيبناها ابلون هكذايا. نتوما دروك غادي نكبو عليها لاكريم.
هذه هي الطارطه ديالتنا، غادي نخليوها تبرد شويه ونتلاقاو باش نشوفوا الاخر ديالها كيفاش داير. الطورطه ديالتنا ها هي ياك ملات، تنقدمها لكم بالصحه والراحه. اللي عجباتو الطورطه ديالتنا يشترك معنا في القناه ويشعل الجرس، و الى وصفه قادمه ان شاء الله. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.